الانستغرام ديالي هو نفس، عنده نفس السمية بحال قناة زيكو. مرحبا، اهلا، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو حتى هو على خير وبخير ان شاء الله. شوفوا عاوتاني غنكمل معكم مشترياتي. شوفوا شنو خديت. خديت هاد الصنداله الصيفية باغا نمشي بها للبحر ان شاء الله مع هاد الكسيوه خديتها. OK، خديت هاد الصناديله هادي صيفية باش نمشي بها للبحر مع الكسيوات، زوينة مرتاحة في المشي وزوينه في الشكل. OK، عاوتاني هنا خديت هاد الكسيوه هادي باش عجباتني، من هنا محلولة من الصدر، يعني يمكن لك ديري صدافه هنا، ديري صدافه هنا نتيا اللي بغيتي. انا ممكن تعجبني انايا يكونوا صدايف اللي باغا انايا. شوفوا نتوما الكسيوه، شفتوها؟ الكسيوه هي هذه محلولة من هنايا من الصدر باش نمشي بها للبحر ان شاء الله. المهم مشترياتي انا حيت غادي غنمشي للبحر، خديت باش غنمشي للبحر خديت هاد الصناديله هادي. OK، وخديت هاد الكسيوه هادي، خديت هاد الكسيوه هادي، خديت هاد الكسيوه هادي. OK، خديت هاد الكسيوه هادي محلولة، هادي راها كسوه مصاغيه جات على قدي، ما واسعة ما حتى شي حاجة. شفتوا هانتوما، شفتوا؟ خديتها في الابيض باردة ديال الصيف، حال سخون، خديتها في الابيض باردة ديال الصيف. OK، هانتوما شوفوا ليا، شفتوا الثوب رقيق يا اختي. ايوا خديت هاد الكسيوه، هاد الصناديله هادي حتى هي. OK، وخديت هاد هادو، خديت هادو حتى همايا. هادو قلبت عليهم ما لقيتهمش، مشيت ليهم لبلاصتهم وخديتهم. خديت في هاد اللون هذا احمر، احمر ما عرفت، rose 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 هو مغلوق. وخديت هادي عاوتاني في الخضر حتى هي، ها هو انت شتي، خديت هادي في الخضر حتى هي. OK صافي. وانا خديت واحد الزويقات ذهب، حلقات غير simple، خديتهم غير simple. ايوا صافي. هنايا خديت دوك الملابس الداخلية، هما هنايا خديت الملابس الداخلية، مكنلاش نوريهم ليكم. صافي. وخديت زويقات، خديت واحد الحلقات ذهب، ندور لكم الكاميرا تشوفوهم، قلت لكم صافي. وخديت هادو، خديتهم زوينين باردين، هادو غير دوشي وتلبسيهم تمشي بهم للبحر اي حاجة. صافي. هاد الكسيوه هي والصناديله ديالتها، ها هي خديتها، هي الصناديله ديالتها، هي الصناديله ديالها. هادي نمشي بها انا كنت غادا للبحر، نمشي بها للبحر مع هاد الصناديله خفيفة وسهلة. OK يلا. المهم شكرا على المتابعة وعلى les likes. هادو خديت ملابس داخلية ما تيبقاوش ليا انا دغيا كتسالاو ليا، ما عرفتش علاش. صافي. المهم هادشي زوين وبارد وزوين. امي خديت لها شي بيجامات حتى همايا ديال العيالات، هادشي اللي كاين. خديت لها بمي شي بيجامات حتى هي، خديت لها شي صناديله، خديت لها واحد الشالات، شيلان ديال الشعر. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلا شكرا على المتابعة، تهلاو في راسكم. انا كنمشي انا في دماغي ماشي بالغرض. عرفتي انا تشهيت اللي جاني هاد الايام، جاني على الحلوة ديال la crème، حلوة ديال الشكلاط وعلى الشكلاط. ايوا صافي. وخديت ليهم هاد الكاشير كبير زوين، la dinde هذا بنين هذا، وهاد فرماج تاعي خديت لهم بكيه، ما شحال فيها هادي، ما شحال فيها هادي، ما عرفت شحال فيها، يمكن ما شحال فيها من قطعه، ما عرفتش. المهم فيها بزاف. هانتوما ما حيدات ليها الكاغيط وهزات منها صحتها وراحتها. ايوا صافي هادشي اللي كاين. عندها شي حاجة اخرى بعد هادو، والله ما كرهتها. شي الوان شحال جاتني واعرة، الثوب ديالها زوين البنات، ثوبها واعر هاد الزرقاء. هاد الورد اهداء ليكم، شفت الورد عجبني، دزت حدا marché نوار. Oh là là. غنديرو في الميكا. كان درتو في الماء باش يعيش شويه. ريحته فنيونه ما شاء الله، غزاله. درتو في الماء باش يعيش. الا ما تنساوش les likes و partage وقلوب، وشكرا لكم. بحبك يا راي. المهم هادو هما المشتريات. خديت هاد الورد هذا، خديت فروماج والكاشير. دزت حدا المول، دزت خديتهم باش نفطر الصباح. صافي خديت ديك الصنيدله مع الكسيوه ديالتها للبحر. هاد الكنيديرات مصيفين في الالوان. ايوا صافي، شنو كاين؟ صافي خديت الطون. كنت باغا ندير بيتزا، ساعة وصلت عيانه مهلوكه. خديت الطون وخديت champignons الفطر، وخديت fromage mozzarella، وخديت هادو. دخلت المرجان لداخل وخديت هادشي. صافي غدا عاد نصايب بيتزا ان شاء الله. دابا ما بقاش ليا فين نزيد. خديت صباغه ديال الشعر، ما خلي خديت مكياج، خديت بيتزا طايبه، خديت جوج حجم عائلي، جبتهم للوالده. ما فينا اللي يدير العشاء، ما فيا اللي طيب ودير العشاء. صافي خديت معايا واحد جوج بيتزات حجم عائلي، غنتعشى بهم انا والوالدة واختي، وصافي وغادي ننعسو حتى الغدا ان شاء الله يرحم الله. يلا شكرا على المتابعة وعلى les likes، وشكرا لكم بزاف. Bisous.